نبداو في تصحيح التمرين الرابع. نوجد التحليل الكهربائي لمحلول مائي لنترات الفضة أج بلس NO3 موان محمض، لمحلول مائي لحمض نيتريك محمض اللي هو H3O بلس NO3 موان باستعمال إلكترودين من الجرافيت. حجم الخليط داخل الخلية التحليل الكهربائي هو 400 مليلتر. دونك فهاد الخلية هادي ديال التحليل الكهربائي، خلية التحليل الكهربائي مثلا عندنا إلكترودين، جوج ديال لي زالكترود بالجرافيت، خلية ديال التحليل الكهربائي. المهم حنا هو سيبوزي كو لي دو زالكترود دايرين بحال هكا. هما لي دو زالكترود، وعندك هنايا اون سوليسيون. لا سوليسيون شنو فيها؟ فيها جي بلس NO3 موان وفيها H3O بلس NO3 موان. هادو هما لي زيون اللي عندنا بلس بيان سور الماء، باسكو اون بارل دي سوليسيون نوبليون با بلي ديما عندك الماء. اي بيان سور عندك ان جينيراتور، ديما جينيراتور بول بوزيتيف بول نيجاتيف. دونك كنعرفو بلي لا كاثود ليي لو بول نيجاتيف و لا نود ليي لو بول بوزيتيف. دونك هادي هنايا غادي تكون كاثود وهنايا غادي تكون انود. كاثود ليي لو بول نيجاتيف، انود ليي لو بول بوزيتيف. دونك مزوجتين مختزل مؤكسد هما عطاونا دو كوبل با بلوس. دونك عاونونا شويه في هاد لا رياكسيون، عطاونا دو كوبل، يعني ان كوبل هو اجي بلس اجي، وعندك لو دوزيام كوبل اللي هو او 2 اش 2 او. دونك الا شفت انا في هاد لي دو كوبل شنو عندنا؟ عندك كوم رياكتيف في هاد لي دو كوبل. شكون هما المتفاعلات اللي عندنا هنايا؟ عندك هذا اش جي بلس متفاعل كاين ديجا في ليطا انيسيال، وعندك اش 2 او كاين في ليطا انيسيال. دونك هذا اش جي بلس ما غيعطيك غير اش جي. دونك شنو التفاعل هذا؟ اختزال ريدكسيون. وهذا اش 2 او غادي يعطيك او 2. هذا شنو تفاعل؟ اش 2 او يعطيك او 2 ناتج مؤكسد، فهي اكسده. دونك لو برودوي تاع الاوكسيدون اكسده سي اون اوكسيداسيون. سي بون. دونك غير كنقرا هادشي كنعرف انا ديريكتومون شكون هما لي رياكسيون اللي عندي. لوكسيداسيون ريدكسيون. دونك ريدكسيون اختزال غادي يكون هنا، و اكسده غادي تكون هنا. دونك لي تري فاسيل تري بانال. دونك جوست واحد اون اناليز صغيره لي كوب اللي عندي لي رياكتيف اللي عندي، وغادي نعرف لي دومي ايكواسيون فاسيل. دونك قالك ناقص بي اش الخليط. هنا غادي نقيسو بي اش الخليط. بي اش الخليط هنا علاش غنقيسو بي اش الخليط؟ كاين اش 3 بلس او كاين هنا اش 3 بلس. قالك فنجد ان بي اش 0 هي 10 وصلنا بي اش 0 هي 3. سيتادير التركيز ديال اش 3 بلس، هنا كنعرفو التركيز ديال اش 3 بلس الانستون انيسيال هنايا هو 10 اس ناقص بي اش 0. التركيز ديال اش 3 بلس في اللحظه 0 راه عندنا اش 3 بلس باسكو هذا محلول محمض. دونك كاين اش 3 بلس في الانستون 0 هادي سي لابسونس مون بي اش. ثم نغلق عند اللحظة نختار أصل التواريخ، فيمر تيار كهربائي. دونك on aura un courant électrique d'intensité I égale 2,66 10 à la puissance 2 ملي واخا يعني 266 ملي أمبير. دونك المعادلة الحاصلة للتحليل الكهربائي عطاونا المعادلة الحاصلة، قال لك 6 اش 2 او بلس 4 جي بلس او 2 4 3 بلس 4 اش. مزيان. وكتب معادلة التفاعل الحاصل عند الانود. دونك الانود كيوقع عكس هذا. دونك بجوار الانود بخي دو لانود شنو كيكون عندنا؟ بجوار الانود كاين اكسده. دونك إذا قلنا كاين أكسدة بجوار الأنود، بجوار الأنود، بجوار الأنود عندنا أكسدة. مزيان. دونك أكسدة فراه لو كوب اللي كيدير أكسدة ها هو. إلا اختفى الأكسدة هو هذا. دونك عندك لو كوب اللي هو أو 2 اش 2 او. دونك اش 2 او هو المتفاعل، غادي يعطيني او 2 اللي هو الناتج. نوازن هاد التفاعل. دونك نكتب نفس المعادلة، قالك نكتب نفس المعادلة. دونك هنايا عندك او ان دومي او ها هي ياك. دونك عندك 2 اش بلس 2 اش بلس بلس 2 زلف. ها نفس المعادلة بجوار الانود توقع عكسها. دونك ها الجملة تما كاين 6 اش 2 او. دونك إلا ضربنا هنا في 6 بحال تما عندك بلوتو دونك اش بلس. دونك عندنا اش 3 بلس. دونك هنايا اون فا ايكيليبغي
par H3O+, ou non pas par H+, parce que عندك H3O+ في la solution. Donc غادي نهضر على H3O+. Donc إلا درنا هنا 2 H3O+, ياك. دونك هنايا شحال عندي ديال عندي الأكسجين واحد، هنا جوج، دونك هي 3. دونك أنا عندي 6 نتاع الهيدروجين، غادي نضرب هنا في 3 بجوج 6. دونك هنا عندك 3، هنا عندك 1 بجوج جوج هي 1 مع هادي. دونك بلوس 2 électrons. هادي demi équation. Donc on a équilibré l'hydrogène par H3+, parce que عندنا une solution de l'acide sulfurique à l'acide nitrique bien sûr. دونك هذا تمرين السؤال الاول. السؤال الثاني قال لك اعتماد على الجدول الوصفي بين ان تعبير تقدم تفاعل اكس عند لحظه تي هو اكس ايكال في سور 4 10 على بيسونس مون بي اش 1 موان 10 على بيسونس مون بي اش 0، حيث بي اش 1 هو بي اش تي ولا بي اش تي. وي بي اش تي هو بي اش عند لحظه تي. واخا دونك غادي نديرو لو طابلو دافونسمون. دونك لو طابلو دافونسمون دو لا رياكسيون كون فا رومبليغ. هنايا غادي نعمرو هاد الطابلو دافونسمون. عندك اش 2 او وفير محاليل مائيه، دونك هذا وفير اون اكسي. نشوز هنايا وفير. دونك ا جي بلس ما قالوا لنا عليها والو، دونك كونتيتي دو ماتيير ديالها ما عطاونا لا كونسونطراسيون ولا والو، دونك غنسميها ان، غنسميها سي فوا في ولا ان. هنا زيرو، هنا زيرو، ولكن اش 3 بلس كاين في ليتا انيسيال. دونك شنو هي كميه الماده ديال اش 3 بلس؟ كميه الماده ديال اش 3 بلس هي التركيز ديال اش 3 او بلس في الحجم ديالو. التركيز ديال اش 3 بلس، دونك كميه الماده ديال اش 3 بلس اللي هنايا، كميه الماده البدئيه ديال اش 3 بلس هي التركيز ديال اش 3 بلس على انستون زيرو في الحجم ديال المحلول. والتركيز ديال اش 3 بلس هو 10 أس ناقص بي اش 0 فوا في. دونك هذه هي 10 أس ناقص بي اش 0 فوا لو فوليوم اللي هو في. صافي. دونك هنا هنايا دونك هنا نكملو الطابلو دافونسمون ديالنا. هذا ان غادي نقص ب 4 اكس، هنا عندك اكس، هنا 4 اكس، وهذا غادي يزيد 10 على بيسونس موان بي اش 0 فوا في، ونزيد ليها 4 اكس. بيان سور في الحاله النهائيه ان موان 4 اكس فينال. دونك هذه اكس فينال، هنا 4 اكس فينال، وهنايا 10 على بيسونس موان بي اش 0 فوا في بلس 4 اكس فينال. لا كيسيون شنو هي؟ لقينا في واحد اللحظه تي. دونك هنا شنو لقينا؟ لقينا التركيز، لقينا في اكس بدلاله بي اش بواحد اللحظه تي. دونك ملي كتقول بي اش بواحد اللحظه تي، بي اش بواحد اللحظه تي عنده علاقه. دونك ملي كتشوف انت هاد ليكسبريسيون بين ان تخلعني شحال هاد ليكسبريسيون اكس ايكال واشنو؟ في سور 4 10 أس ناقص بي اش بواحد اللحظه تي ناقص 10 أس ناقص بي اش 0. دونك اكس بي اش 0 و في اهو كاينين ديجا، بي اش 0 و في و اكس. بقات لي والربعه كاينه، بقات لي 10 بيسونس مون بي اش تي. دونك شنو هو التركيز ديال اش 3 بلس؟ نعلموا ان التركيز ديال اش 3 بلس على انستون تي ياك هو كميه الماده ديال اش 3 بلس، ولكن في اللحظه تي مقسومه على لو فوليوم دو لا سوليسيون. وكميه الماده ديال اش 3 بلس على انستون تي ها هي. دونك هذه هي 10 أس ناقص بي اش تي تركيز ديال 3 بلس، وهذه كميه الماده ديال اش 3 بلس نجيبها من الجدول الوصفي. ها الجدول الوصفي كميه الماده ديال اش 3 بلس نجيبها منه من الجدول الوصفي. دونك هذه هي 10 أس ناقص بي اش 0 فوا في بلس 4 اكس مقسومه على في. لا كيسيون هي لقى لي اكس، طلعوا هاد في هنا 10 أس ناقص بي اش تي فوا في ايكال 10 بيسونس مون بي اش 0 فوا في بلس 4 اكس. حنا بغينا اكس، نرجعو هادي من هنايا. 4 اكس ايكال 10 أس ناقص بي اش تي ناقص 10 أس ناقص بي اش 0 فوا لو فوليوم اللي هو في. دونك اكس ايكال في على 4 10 أس ناقص بي اش تي موان 10 أس ناقص بي اش 0. دونك هذا حنا لقينا اكس والجواب اللي مطلوب، السؤال اللي مطلوب منه. دونك بقاتنا اون ديرنيير كيسيون هي حدد اللحظة تي التي يأخذ فيها بي اش القيمة بي اش تي ايكال 1.5. دونك هنايا في هذا السؤال الثالث كاين فيه واحد شوية ديال
لي بياج اللي خص الإليف ياخذهم بعين الاعتبار. دابا هاد المعادله الحاصله اللي تعطاتك هنا اللي عطاونا لك في ليكزرسي هي اللي خدمنا بها باش بينا هاد السؤال هذا. بينا بلي اكس كتساوي في على 4 ياك فوا ماذا فوا 10 على بيسونس موان بي اش تي موان 10 على بيسونس موان بي اش زيرو. حنا خدمنا بهاد المعادله هادي مزيان. دابا السؤال هو اوجد لحظه تي. دابا غادي نمشيو لواحد الجواب باش تلقى تي كاينه في دلتا تي ودلتا تي كاينه مع اي. دونك الاليف غادي يفكر في العلاقه ديال التيار. شنو كيعرف التيني؟ دونك الجواب ديال هذا السؤال سؤال 4 اخر سؤال اي كتساوي هنا ان الكترون فوا اف سور دلتا تي. مزيان هذا كلشي كيعرف هاد لا غولاسيون غادي نكتبوها تري بيان. دونك هاد دلتا تي هي تي موان تي زيرو هي تي 1 دونك ان او فوا اف سور تي 1 موان تي زيرو. تي زيرو هي زيرو اللحظه البدئيه. دونك تي 1 اللي حنا نقلبوا عليها ايكال ان الكترون فوا اف سور دلتا. دابا الاليف هذا ان الكترون هنا فين غادي يوقع له البروبليم. دابا نفترضوا الاليف مشى خدم واحد نصف تفاعل بحال هكا. خدا واحد نصف تفاعل مشى خدم شحال غادي يقول لك كميه الماده الالكترون واحد اكس. غلط. مشى خدم بهذا نصف هذا المعادله يقول لك 2 اكس. غلط. غادي يوازن غادي توازن. غادي يجي الاليف يقول لك هنا عندي واحد وهنا جوج باش نوازن نضرب هنا في جوج. ماشي غلط. ضرب في جوج خي بيان انت خدمتي بجوج. دونك كميه الماده ديال الالكترون هي 2 اكس. غلط. علاش؟ باسكو المعادله الحاصله اللي خدمنا بها هي هذه. علاش ديما كنقول لكم الله يرضيكم اولادي باش ايفيتيو كاع الاخطاء الممكنه. الاخطاء الممكنه اللي ممكن يديرها الاليف من يطلبوا منكم كميه ماده الالكترونات تدير المعادله الحاصله. الا ما عطاولكش غادي تخدم داكشي اللي لقيت انت. عطاولك هما معادله حاصله خدم بها هي. دونك خصك تعرف كميه الماده الالكترونات اللي تبادلوا هادو باش حصلنا على هاد المعادله الحاصله. دونك هنا من كتلقى انت 4 اش جي سيدا ديال فاش ضربوا هذه هنايا هاد نفس المعادله باش حصلنا على هذيك المعادله الحاصله ضربناها في 4 وهنايا هذه فاش ضربنا باش حصلنا على 4 تاع لي الكترون جوج. ها انت جوج في 3 شحال تعطيك 6 جوج في 4 جوج في 1 على جوج تعطيك او 2 جوج في جوج تعطيك 4 اش 3 بلس و 4 اش جي تعطيك 4 اش جي. يعني هادو شحال تبادلهم الكترون؟ تبادلوا 4 تاع لي الكترون. اذا ومن خلال انصاف المعادله لقينا بلي ان الكترون هي 4 اكس. جو ريبون دابا دونك تي ايكال 4 اكس فوا اف اسمح لي هنا على اي. دونك جو رومبلاس 4 اكس ها اكس ليكسبرسيون ديالها 4 اكس في 4 تعطينا في. دونك تي ايكال في 10 أس ناقص بي اش تي ناقص 10 أس ناقص بي اش زيرو مقسومة على اي. تطبيق عددي تي ايكال 4443.7 سكند. سي فو بلاي ما يرضي عليكم ولدي حداو راسكم. انا كنصحكم واحد النصيحه هي انه ديما ملي تبغيو تخدموا الاعمده ولا الالكتروليز الله يرضي عليكم خليكم انصاف معادله. بحال المعادله الحاصله دير انصاف معادله شوف شحال تبادلوا هادو الالكترون باش تحصل على ديك المعادله الحاصله. منها كتعرف لي نومبر ديال الالكترونات تخدم به وما غاديش تلقى دي بروبليم. دونك الله يرضي عليكم خديكم انصاف معادله خدموا بمعادله حاصله سا سخا ميو بوغ فو سا سخا ميو بوغ ليليف. ليليف غتكون حسن له انه يخدم المعادله الحاصله غادي يبان له شحال النومبر ديال الالكترون اللي تبادلوا باسكو هاد الالكترون كتسمى كميه ماده الالكترونات المتبادله. يعني ها انت اليف جا خدم بهادي غادي ياخذ واحد اكس والاخر غادي ياخذ بجوج اكس. شكون اللي صحيح؟ اللي صحيح هو اللي خدم بالمعادله الحاصله يعني وازن هاد انصاف المعادله وعرف شحال تبادلوا هادوك الالكترون باش حصلنا على هاد المعادله الحاصله حيت ها باش خدمناها. ميرسي.